السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تيستي افيك نعيمة أو جرب الوصفة. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد الكيكة اللي كتجي ساهلة ولذيذة في المذاق، وطبعا كتجي هشيشة وسهلة في التحضير. يعني غادي تتبعوا المكونات ديالها، وطبعا غادي نزيدوا عليها واحد المكون سحري في الاخر كيخليها هشيشة ورطبة في نفس الوقت. وقبل ما نبداو ما نساوش الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وطبعا الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي فضلا وليس امرا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. اذا نبداو بسم الله على بركه الله في المقادير وطريقه التحضير. غادي ناخذ 3 ديال البيضات اللي كيكونوا في درجه حراره المطبخ. طبعا هنايا غادي نضيف بيضه واحده مورا بيضه واحده، يعني ما غاديش نحطو كامل دقه واحده باش نخاف لا تخسر ليا شي وحده ولا شي حاجه. صافي كنضيف عليهم واحد الكاس ديال سنيده، شويه ديال الملح، ساشي فانيلا. طبعا كنخلطوا المكونات ديالنا مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم، يعني حتى كنحسوا بدوك حبيبات السكر دابو. صافي هنايا غادي نضيف ليها واحد نص ياغورت. انا هنايا استعملت نصف ياغورت، يعني كنحاول ما امكن تكون الكيكه ديالنا اقتصاديه. وهنايا غادي نسمها بالليمون، يعني هنايا حطيت الحكاكه وقشرتها ديك القشور ديال الليمون. يعني نحاولوا هكايا ما نوصلوش لديك داك اللب الابيض حيت كيطلق لينا ديك المروره. طبعا هاد الكيكه كتجي رائعه بالمذاق ديال الليمون، كيجي ولا اروع. طبعا هنايا غادي نحط نص كاس ديال زيت المائده او زيت لسير. صافي هنايا غادي نبدا باضافه الدقيق. هنايا ضفت الكاس الاول والكاس الثاني، ضفت عليهم 2 خمارات حمراء ديال الحلويات او بيكين باودر. صافي كنخلطوا الخليط ديالنا حتى كيولي بحال هذا الشكل، يعني كيولي متجانس. طبعا هذا هو القوام ديال الكيكه، ولكن انا هنايا حبيت نضيف ليها الكاس الثالث باش نضيف ليها داك المكون السحري في الاخير. يعني تعمدت هنايا نخليها ثقيله بزاف باش نضيف عليها هاد الماء اللي كيكون سخون، يعني كاس ديال الماء يكون طايب. طبعا هنايا ضفتوه على الخليط ديالنا صافي وكنخلطوه هكايا. يعني هاد الكاس ديال الماء طايب كيخلي الخميره كتفاعل مع الدقيق، يعني وكتخليها منفوخه وهشيشه. يعني بلاصه ما ندير داك الكاس عامر ديال الزيت وياغورت كامله ويعني دوك المقادير كاملين كنقتصد فيهم ونزيد ليهم كاس ديال الماء سخون. صافي هنايا غادي نضيف ليهم ملعقه ديال الخل. طبعا الخل كيحيد لينا ديك الزفوريه ديال البيض. صافي وها هو القوام المحصل عليه. يعني تبان لينا نكتبوا داك الرقم ديال 8، هذاك هو سر النجاح ديال الكيك. صافي هنايا غادي ناخذ واحد المول اللي مدهنته من قبل بالزبده. طبعا الا بغيتو غادي ترشوه بالدقيق، انا هنايا كنكتفي غير بالزبده بوحدها. صافي وكنصب الخليط ديالي وكندخلو الفرن في درجه حراره مرتفعه، مشعل من التحت طبعا حتى كيتنفخ لينا الكيك، عاد نشعلو ليه من الفوق باش يتحمر لينا. طبعا ما نحلوش في هذه المرحله، ما غاديش نحلو الفرن ديالنا حتى كنشمو ديك الريحه ديال الكيك. صافي وها هي الكيكه ديالنا بعد ما وجدات. دابا غادي ندهنها بالعسل، يعني كتجي منفوخه وزوينه بزاف. طبعا الا استعملتو مول صغير شويه راه غادي تنفخ لكم اكثر. انا هنايا عندي غير مول كبير شويه، داكشي علاش استعملته. صافي هنايا غادي ناخذ العسل اولا الكونفيتور اللي عندكم، يعني نحاولوا ما امكن نستعملوا المكونات اللي عندنا في الدار. صافي انا هنايا غادي ندهنها بالعسل. صافي وندير ليها رشيشه هكايا بالكوك او جوز الهند.
هاد الكيكة كتجي رائعة، رائعة في المذاق، حيت داك المذاق ديال الكوكو والنكهة ديال الليمون كيجي ولا أروع. كنصحكم باش تجربوها. طبعًا إلا جربتوها ما غاديش تندموا. صافي ها هي غادي نحاول نقطعها معكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش كتولي. ها هي كيفاش كتولي، كتجي رائعة ومفشفشة، وطبعًا داك اللون ديالها ديال البرتقال كيجي رائع، يعني كتجي إسفنجية. كنصحكم باش تجربوها. وطبعًا إلا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي الرأي ديالكم في لي كومونتير، كتشجيع ليا باش نستمروا في تقديم وصفات أكتر. بالصحة والراحة وبسلامة عليكم، إلى فيديو آخر إن شاء الله.